نعيم ووجعاه. شوف ام العلوم وابنها سمسم عوفهم خيولون ما يفيدونا. وعلي ما مكلبين بيهم، احنا شو بعد صرنا اقوى ستريمريه ما محتاجينهم. ولك يا بعد امك، ولك انت ليش تشلع قلبي؟ ليش ما حد يكرهنا؟ لا ولك احنا شو هسه اقوى squad بالعراق. ايش بيك؟ نشوف لنا واحد حسابه طاق ونسوي لنا وياه لعبه لو عركة لو منا على المتابعين ونطش. مالك انت؟ انت شو ما تعرف؟ يلا يلا انا راح اسوي بث مباشر. ايه هذا فنشته خلاص. ولك شوف انت طويل. لا ابني سمسم من وهيك تقطع علاقتك بهذا التفر نعيم وام نعيم، واذا شفتك وياهم الا كسر رجليك. اي شفت ام نعيم تحكي عينه تقول والله وسخوا بيتنا من جونا، واحنا بتنا اللي يمك الصنمه. يا نزل مقطع وينه؟ والله دقيقة. شوفوا حبايب قلبي، انا ما احب المشاكل مع اي streamer وبعيدا عن هاي السوالف، بس انا ما احب اسكت عن حد. احنا مسوين هيك. وانت شوف، انت ام العلوم، انت وابنك هذا سمسم، هذا ما تخوفون كلبي، ابنك هذا يشرب ماي بلفين يلا يوصل البلعومه. انا داعيتكم ال room. حلو. واذا انسحبتوا معناها انتم خاسرين. خوش. حلو جايين. ورد مصنمه، رد اسمع جوابك. شوفي ام نعيم، اذا تردين انت وياك 3 نفرات وانا وياي 10، تعباك قلت لوحدي وغير بس نعيم team كامل، ونشوف ذيك الساعة يا اللي يفوز او انا الك واكضك بال room. سهلة. كمل حبايب قلبي. ايك يمنى يسر اطلع راسك. امشي بايش تسوي هاي النعجه؟ انت وين تردين توصلين وياي؟ تقول خلي اكمل لعب. يلا كعرب بالطيارة. شو ولا واحد بعد خالتك الطيار ما شغلنا المسجل ضوجه هيك. ايه بس صوتك بعد خالتك خبصتينا. بعد خالتك ما تطبق لنا على صفحة مجبار بيها سكر تريد تبول. يلا نازل، تذبني يمك، ذبني نازل. هلا خيي، هلا بيك، شلونك؟ خيي وين ذكرتينا بالايام؟ خلنا نوع خاله بالطيارة، راح نوحن شوية بعد خالتك، بس نص المسجل. انا من مشى وعين وراهم وجلبت بذيال خذاهم. بدأت تبكبك كذب. يا ابن مهنا مشى وما ادري شجاهم، لكن الرماد لك شوي يا قلبي. يلا كان ازلونا وين تردون بينا مثلا؟ شو ولا ظلم كان شيء بالبحر. لا يا رب مستحيل، معانا بال game ام نعيم. جاسم عندك نت؟ شباب انا ما احب المشاكل مع ستريمريه واليوتيوبريه. يلا ابو جاسم اعطينا نيت، بس اخر روحنا بالنيت. شباب قبل ما افرح نفسي افرحكم، واللي عنده براغي وسكول اسبانيا لا يدزلنا رجاء. يلا شباب، ابو جاسم اطلع من ال game، اعطينا نيد ابو جاسم. يلا شباب مع السلامة. هلا انت وين ترمي ولك؟ انت شو شيلاتك كلن بيه؟ ترى قد جدا انت سويتي احنا غير عود مزعلين قدام الوادم مسوين لنا، وانت هسه فاتح بث مباشر، وانت.